الراجل يكون سخيش. جات الهستيريا مسكين. عنده الراجل يكون عنده الفلوس، يكون سخي بزاف، اللي ما يكون سقرام. هذا هو الراجل المثالي بالنسبة ليا، ما يبكي عليا. في هذا الفيديو هذا غادي نسولوا البنات شنو الراي ديالهم في الشخص العنيبه، واش عزيز عليهم الشخص اللي دغيا كيبكي. غادي نكتشفوا هذه المسالة هذا بمنظور مختلف، باراء مختلفة، وشنو كيبغيو ديال بصح. ولكن اشترك في الصفحة ودير لك الفيديو و like لل page. واش البنات كيعجبهم الدري اللي كيكون عنيبه؟ هذا ما كيكونش عنده الثقة في راسو. لا. علاش؟ كيجينا يتعنب على كل شيء، ديال كل شيء، كل شيء كيقدر يتعنب، اي وحده كيقدر يتعنب عليها. شنو اخر كيبان لك في الشخص عنيبه؟ كيفاش كتشوفيه؟ انسان دغيا كيبكي مثلا، ما تسمحش فيا. انسان عنده طاقة الانوثة عالية. يعني هذا المفهوم، الشخص اللي ما كيكونش عنده ثقة في راسو كيعجبكم؟ لا. شنو كيبان لك في هذه القضية؟ كيعجبك. يعني الشخص اللي كيكون كيدغيا كيتاثر وكيبقى يبكي دغيا. الراجل ما زوينش اصلا يتاثر، يعني خص ديما يبقى والراجل تيبقى راجل. هذا بالنسبة لي زعما pour moi انا ماشي راجل. اي واحد دابا انت في نظرك شخص اللي مثلا كاين اللي كيقول عليه حنين، شنو هي الصفات الزوينة اللي كتقدر تلقاها في الراجل اللي كيقدر يعبر على المشاعر ديالو؟ الراجل الصادق، الا كان صادق راه كيعبر بداك الشيء اللي كاين. لنفرض مثلا شي واحد صادق ولكن هو كيكون حساس، يعني مثلا كيبغي يوصل شي حاجة كيغلبوا عليه الدموع، كيبقى يبكي دغيا. شنو كيبان لك في هذه القضية؟ يا اما كيكون حنين يا اما كيكون قدام. داك الشيء هذاك الشيء خاص يكون عنده واحد طاقة الذكورة عالية صراحة، ماشي بحال. كيف انت كتبغي الشخص يكون؟ خاصني بعدا نلقى الشخص اللي خاصك تلقاي الشخص، انت باقي ما لقيتيش الشخص. نلقى. ولكن en général كيفاش زعما كتبغي الشخص يكون؟ يكون سخي ويكون ماشي من النوع اللي اي حاجة عينيه خفيفة، فهمتي؟ اي حاجة عينه خضراء، يقدر يكون ثقيل. يعني انت خصك في نظرك انت الراجل ما خصوش يبكي؟ لا، شوف اي واحد عنده الحق انه يبكي، ولكن يبكي على قبل بنت بالنسبة لي. شنو بالك شي واحد مثلا دوز مع شي بنت شي فترة طويلة ومثلا وقع شي مشاكل هكا وقدر انه يبكي مثلا؟ عادي، اي واحد يقدر يبكي يعني عادي، ولكن هاد ال période تيكون دوز مع واحد ال période اللي هي طويلة، عنده الحق انه يبكي احسن ما يطرطق. mais لا الا كنت مع شي واحد ومثلا عاجبك ولكن هو من ديك النوع اللي دغيا كيأثر فيه النقد، الراجل خصو ما تزعزعو حتى شي حاجة، يعني واخا يكون على غلط. انا كنعرف حاجة واحدة، انا بعدا فيا كنكون مثلا عايشه حياتي شي واحد تينتقد ما كنتسوقش، لانني كنعرف ديك الحاجة اللي انا كندير، انا كنتحكم في راسي واش حاجة مزيانه ولا خايبة. انا عارفه حاجة مزيانه صافي مزيانه، حاجة خايبة حاجة خايبة. فاش كندير عندي عقل normalement كنخمم فيه. عينو خضراء؟ لا، كيجيني خفيف، والراجل من الطبع ديالو خصو يكون شوية ثقيل. يعني من ناحية مثلا باش كتعرفي انت تقدري تميز انت الراجل ثقيل من الراجل؟ لا، كانوا غير عينيه ما تيدوروش راه ثقيل. c'est normal s'il est amoureux، هذاك الشيء عادي، genre تكون مراتو تكون ياك عادي، زعما يقول لها سمحي لي وبين وبينها وداك الشيء عادي. ولكن هذاك اللي غير بكاي على والو زعما دابا بالنسبة لك انت الا بكا ايوا الا تعجبك هاد le genre؟ قال لي الا قال لي زعما je suis désolée وداك الشيء ولا pleurer ماشي مشكل. ما قادرش شوفي هكا. شنو هي اكثر حاجة كتقدريها في شريك الحياة ديالك؟ خاصو يكون كيقدرك وكتقدرو ويكون كيحترمك باش انت تحترمو، ويكون واحد الاحترام وتقدير متبادل. واش يمكن الحساسية تكون مركز القوة للراجل؟ لا، حيت ما خصوش الراجل اصلا يكون كيبين هذاك، ولكن ما خصوش يبين، خصو يكون حنين بينو وبين راسو، اما الافعال ديالك تقول حاجة اخرى. معاك انت خص يكون ديما حرش، علاش درتي هكا؟ لا لا لا، حيت انا اصلا ما غاديش ندير شي حاجة اللي غادي توتر العلاقة بحال هكا. شنو غتقدر ديري انت؟ ما غادي ندير والو. ديري الدجاج. يعني انت ما كتبغيش الراجل حنين، كتبغي مثلا شي الشخصية شوية 50-50 حنين و50 معقول، حيت الا كان حنين بزاف مشكل، ولا كان معقول عاوتاني بزاف مشكل. شنو هي الصفات اللي كتلقاها انت زوينة في الراجل العاطفي؟ شنو الصفات اللي كتلقاها زوينة فيه؟ الراجل يكون سخيش. جات الهستيريا مسكين. الراجل يكون عنده الفلوس، يكون سخي بزاف، اللي ما يكون سقرام. هذا هو الراجل المثالي بالنسبة لي، ما يبكي عليا. شنو كيبان لك في هذه القضية؟ انا زعما بالنسبة ليا يكون بعدا راجل، لحقاش في هذا الوقيته ما بقاوش الرجال. شنو هي شي قيم عندك وشي مبادئ ما يمكنش تنازل عليها الا ما كانش الطرف الاخر ما تنازلش عليها؟ كرامتي، ولا انك مثلا تظلمني بشي حاجة وانا ما درتيهاش. انا اكره حاجة عندي هي شي واحد يبدا كيظلمك ولا كيقول لك شي، يبغي يجبد لك شي حوايج ما كاينينش ولا ما كنتقبلهاش. يكون بعدا راجل، لحقاش في هذا الوقيته ما بقاوش الرجال. جمعتي كلشي؟ ما بقاوش، ما تنعممش لان العامية صفة الجهلاء، ولكن la plupart زعما. ما بقاوش الرجال. من اين ناحية ما بقاش رجال؟ شوف. في التصرفات. mais هاد الوقت كلشي فيه تبدل، تتلقي دابا هي بغي يدوز الوقت، بغي يتفلى، بغي يجمعك شي لحظات زوينه، ايوا انت خاصك مسكينه ديما تكوني تتلبي الرغبات ديالو. شنو بالك؟ Tu as raison، ما عندك الحق والله الا بصح. وسبق وقع لك شي موقف طاري مع شي شخص عنيبه؟ واش ما كيوقع لكم؟ شنو شي البنات راه شخص عنيبه. 50%. واحد بقى تابعني عام. عام مسحش بالفوطه. عام هو مسح بالوقت. بالفوطه ولا مسح؟ عرفتي كيفاش ولا كيبان ليا الكلب وما تبعنيش عام. ما كتشوفش ان مثلا بغى الشخص insister عليك؟ لا لا لا، حيت هو اصلا محدود دار بحال هكاك عام، راه بنادم يجي لداركم وتزوجي ماشي غيبقى غير تابعني. وربما هو يكون كان لا، مده طويلة ويلي، عام هو مسالي راسو. اش كيبان لك كيفاش الشخص اللي كيبقى insister عليك؟ مزيان هذه القضية ولا ما مزياناش؟ لا، حيت انا باين، لا رفضتو راه باينه، ولا بغيتو راه باينه. شنو الحوايج؟ واش هما كتشوفوا مثلا الحساسية في الراجل، واش نقطة قوة ولا نقطة ضعف؟ نقطة ضعف. نقطة ضعف. حساسية شنو؟ ما فهمتش. تيكون sensible يعني. sensible. بزاف. حساس. Sensible، تيتحسس من اي حاجه. نتوما انا بالنسبة ليا نداء للمغاربه، شوف كاين واحد le genre ديال الرجال تيكون معاك، après تيغبر وتيتسنى ردة الفعل من زعما من البنت. انا بالنسبة لي هذاك عبارة عن نقص، تيبغي يبين لها الرجولة ديالو ولا تيخليها تتعلق فيه باش هي تجي تسول فيه وتعيط ليه. داكشي نرجعوا لواحد الجواب قلت لك دابا شويه، قلت لك ما بقاوش الرجال. دابا بلاتي اسمحي لي نقاطعك في هذه القضية. بنتي كتقولي هو لا غبر، هي لا غبرت ماشي مشكل، لا غبرت هو ضروري ديما هو اسمح يسول. لي، لا لا، مع اسمح لي. القضية. البنت الا جات وغبرات يعني تتوصل لواحد ال message للراجل انه بغات يتعلق فيها، الا ما كانش تجاوب على les messages ولا les appels الى اخره. ولا غبر نفس الشيء، ولكن نقص. انا بالنسبة لي الطرفين بجوج، لحقاش اللي تيبغي يبين شي حاجة ما تيديرهاش بهذه الطريقة. كيفاش كيديرها؟ ما يديرهاش بهذه الطريقة. يعني انا بالنسبة لي زعما pour moi ما غاديش نجاوبو، ما غاديش ندوي معاه، ما بقيتش اصلا نديها فيه، بحال ما عمرو ما داز. شنو كيبان لك في هذه القضية؟ اش بالك واحد يغبر ويرجع يدوي معاك، كدوي معاه عادي؟ لا. يقدر يكون شي اسباب، مثلا يكون مريض. شوف ولا اللي مثلاً عنده الاسباب تيبينهم لك. انت عندك شي اسباب؟ واش اللي تقدر تبغي بها الشخص انت ولا تقدر ترفض بها الشخص؟ النقا. الشخص يكون نقي. نقي اهم حاجه، النقا ما يمكنش. انا انسانه كتميل للناس اللي نقيين، واخا زعما يكون هكا عادي، ولكن النقا مهم. تخيل معايا شي واحد دابا ما نقيش، فيه الريحة وفيه فهمتي ظفر، ايوا لا. وشنو الحوايج اللي كيعجبوك في الشخص من غير النقا؟ التعامل ديالو مع الناس، كيفاش يتعامل مع الناس، كيفاش يدوي. ما كانش الناس ما تيبغيوش، لا كان انسان ما متفائلش في الحياة، فهمتي، حاقد، ما تيعجبنيش بحال داك اللي démotivé. شي قصة وقعت لكم مع شي واحد هكا، شي واحد حساس؟ انا راجلي ما حساش. ماشي sensible. ماشي sensible، راجلي sérieux بزاف. كيكون جدي. هذاك هو الراجل اللي كنبغي. وانت شنو كيبان لك في هذه القضية؟ الانسان اللي كيكون شوف جدي، ما كاينش ديك حس بيك ولا ديما كيهضر معاك قاصح هكا، كتبغيو نتوما الشخص؟ هي زعما القصد ديالك انت انه يكون حنين فيك ولكن ما يكونش sensible على اي حاجه، هادشي اللي قصدات. حتى انا نفس الشيء، بحالي بحال راجل يكون راجل، راه راجل تكون عنده الهيبة وشحال من حاجة، راه ما عندهاش العلاقة ديال انه sensible بانه حنين فيك. شنو اكثر حاجة كتعجبك انت في الراجل؟ سؤال صعيب وقيله. شي حاجة تتعجبني في الراجل قصدك؟ حوايج يكون تيحترمني، تيقدر المراة بصفة عامة، bien sûr راجل، ما تندويش على هادو ديال دابا. وشنو كيبان لك في القضية؟ شنو المواصفات اللي ما تنزلش فيهم الا ما كانوش في الراجل؟ اللي ما كاينش. ما كاينش عنده. الا ما كانش عندي فلوس، شي حاجة اخرى من غير الفلوس؟ شي حاجة اخرى من غير الفلوس. كون غير الفلوس. شنو هي اكثر شخصية كتقدرها انت في الشخص؟ العطاء، يكون انسان باغي كيدير الاعمال الخيريه، وانسان اللي باغي دوك الفلوس اللي يكونوا عنده ما يكونوش عنده غير ديالو، ولا باغي يدير فيهم غير يدير الخير بيهم، يعاون اليتامى، فهمتي، انسان تي investir الفلوس ديالو في شي بلاصة ديال اعمال الخير. شنو كيبان لك في البنات اللي كيكونوا كيبغيو الشخص اللي بحال اللي مثلا ديما يصرف عليهم ديما؟ شنو كيبان لك في هذه القضية هذه؟ واش انت مثلا مرة تصرف انت، مرة يصرف هو، ولا ديما خصو هو اللي يصرف ولا؟ على حسب البنت كيفاش صراحة كتفكر. انت مثلا كيفاش كتفكري انت؟ انا الصراحة لا كان هو انسان كنشوفو انا مناسب ليا، وكنشوفو حيت الحياة راه فهمتي خاصنا نتقاسموها، ماشي زعما ديما هو غيبقى عليه الضغط. لا كان هو محتاجني غادي يلقاني، وانا كذلك لا بغيت لا احتاجته غادي نلقاه، لا كان هو الانسان الصحيح. الفلوس اللي بقى ماشي مهم. لا لا لا، خاصو ما يكونش، لا خاصو يكون الاحترام ويكون الحب ويكون قولي لي بزاف د الحوايج، تقدير بزاف، حنا تنكملوا بعضياتنا. المهم كاخر سؤال، ماشي مشكل تما تبان لي معنا في هذا الفيديو. قبل ما نساليو الفيديو نقول لك واحد الحاجة، خاص الرجال ما يبقاوش ياكلوا الكبده. يا ربي نساليو الفيديو. الكبده تتكال ما تترباش. الموضوع كان جدي قلبته غير ضحك. ماشي مشكل تبان لي معنا في هذا الفيديو. لا عادي، مرحبا. ماشي مشكل تبان لي معنا في الفيديو. ان شاء الله راجلي ما طلقنيش صافي. عادي عادي. شكرا. ماشي مشكل تبان لي معنا في هذا الفيديو. ماشي مشكل. نعطيك. المهم كاخر سؤال، ماشي مشكل تبان انت معنا في هذا الفيديو. ماشي مشكل، مرحبا. شكرا. حيتاش بقيتي 3 دقائق هذه. اشترك في الصفحة ودير like الفيديو باش اي فيديو ان شاء الله نحطوه في المستقبل تكون اول واحد يشتيه هو انت. وخلي لي الراي ديالك في التعاليق، راه كنقراهم كاملين. شنو كيبان لك في هذه القضية هذه؟ واش انت مع ولا ضد؟ نتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. Peace.